سوزي الأردنية محبوسة لمدة 15 يوم على ذمة التحقيق بتهمة نشر أخبار كاذبة والانضمام لجماعة إرهابية. تعال أقول لك إيه اللي حصل امبارح. اتفاجئنا القاهرة 24 ومحامي اسمه نبيه الجنيدي نشروا الخبر دوت إن سوزي الأردنية هتتحبس لمدة 15 يوم. كنا سمعنا في أول رمضان إن تم إخلاء سبيل سوزي الأردنية على ذمة التحقيق، لكن اتفاجئنا امبارح إن خلاص سوزي الأردنية هتتحبس لمدة 15 يوم بالتهم الموجهة ليها دي نشر أخبار كاذبة والانضمام لجماعة إرهابية. الحقيقة أنا مش فاهم انضمام لجماعة إرهابية إيه الموضوع، حاسه إن هو كبير شوية. كل اللغط اللي بيحصل ده من أول ما سوزي الأردنية عملت الإعلان اللي هي عملته مع الراجل اللي كان عامل نفسه سعودي ده، من بعدها الدنيا اتقلبت. طبعا سوزي الأردنية حاليا ممنوعة من السفر، والراجل اللي طلع معاها في الإعلان اللي كان عامل نفسه سعودي برضه زيها ممنوع من السفر. حاليا سوزي الأردنية خلاص اتأيد الحكم، هتتحبس لمدة 15 يوم وبيحققوا معاها. طبعا انا بشوف وجهة نظري انا الشخصية، سوزي الاردنية بنت غلبانة خالص، بنت زي ما احنا بنقول كده كلنا على الله حكايتها خالص. مش عارف ايه موضوع انضمام لجماعة ارهابية، هل ده صح هل ده غلط؟ انتوا بقى قولولي في كومنتات، هل فعلا شايفين سوزي الاردنية زي ما احنا بنقول على الله حكايتها، ولا لا الموضوع ده فعلا بجد؟ لان من ساعة الاعلان اللي عملته الدنيا اتقلبت عليها. قولولي في كومنتات شايفين الموضوع ازاي من وجهة نظركم، وكنتم متابعين سوزي الأردنية ولا لأ؟